السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض ميني كرواسون وهنعمل مع بعض باتيه. الحاجات دي بتبقى حلوه جدا في المدارس. عايزه اقول لكم ان بكيلو دقيق هتعملوا كميه وفيره هتعجب الاطفال جدا جدا. الحشوات اللي هم بيحبوها تقدري ان انت تحشيها. هنعملها النهارده بعجينه فقيره جدا، يعني ما فيهاش مكونات كتير بقى، ولا هنستخدم بيض ولا هنستخدم زبده ولا اي حاجه من الحاجات دي. هنستخدم عجينه فقيره هتطلع معانا ممتازه من اول مره. حطوا لايك للفيديو وتابعوني ويلا نشوف المقادير النهارده عامله ازاي. اول حاجه هبدا بيها هي نوع الدقيق. تجيبي نوع دقيق يكون بتاع مخبوزات، يعني نوع دقيق مخصص للمخبوزات، عشان دوت بتبقى نسبه البروتين بتاعته عاليه. فده اللي هيخلي معاكي المعجنات كده طريه معاكي وما تكونش معجنه وما تكونش في نفس الوقت هابطه او مكتومه. بيخلي المعجنات كده هو هشه وخفيفه زي اللي بنجيبها من الفرن بالظبط. حطيت كيس خميره وحطيت كيس فانيليا ورشه من الملح وحوالي معلقتين او 3 معالق من السكر. هبتدي ان انا اقلب المكونات الجافه ديت مع بعضها. بعد ما هقلب المكونات الجافه تيست صغير خالص هنضيفه للعجينه هيوديها في حته تانية خالص. طيب هي ايه اللي احنا هنضيفه؟ هضيف 3 معالق كبار من الزيت. التركية الجامدة بقى اللي اول مرة هتشوفيها حصري عندي في الفيديو، هي عارفين القشطه بتاعت وش اللبن؟ هناخد 3 معالق كبار من القشطه بتاعت وش اللبن وهنقلبها كويس جدا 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 كده بمعلقه، وبعد كده هننزلها على العجينه. طيب ديت بتعمل ايه في العجينه؟ بتديها طعم حلو جدا جدا جدا. ان شاء الله اللي هيجربها هتعجبه. هحط 3 معالق كبار من الخل الابيض وفنجان صغير او نص كوبايه صغيره من الحليب وكوبايه من الميه. طب انا استخدمت ميه قد ايه؟ نوع الدقيق بيفرق. الدقيق يا جماعة في انواع بتشرب مية كتير وسوائل كتير، وفي نوع دقيق ما بيشربش سوائل كتير. فالمية ديت حسب بقى ما العجينة تلم معاكي هتفضلي تضيفي في المية وتعجني لحد ما العجينة تبقى الملمس بتاعها معاكي طري جدا وفي نفس الوقت مش بيلزق قوي. بصوا انا فضلت اعجن في العجينة معايا طرية جدا جدا وفي نفس الوقت بتلزق تلزيقة بسيطة اللي هو اقدر اشتغل بيها، والعجينة عملت معايا عرق زي الفل. هسيبها حوالي ساعة الا ربع او نص ساعة حسب المكان اللي انت هتسيبي فيها العجينة لحد ما تخمر بالشكل ده. بصوا العجينة عاملة ازاي، زي اللبانة بالظبط. ودي احد اسباب نجاح الكرواسون او اي معجنات انت هتعمليها. هبتدي ان انا انزلها على الرخامة بالشكل ده وهتقطعيها قطع متساوية او زي ما تحبي بالظبط قطع عشوائية عادي جدا. هنقطعها بالشكل ده وهنعملها كور صغيرة وهنسيبها ونشتغل بيها على طول. يعني انا مش هبتدي ان انا اخمرها تاني، لا انا هبتدي ان انا اشتغل بيها بالشكل ده. بصوا يعني من جمال العجينة كنت عايزة العب بيها بصراحة، حاجة كده في منتهى الجمال. بصوا العجينة عاملة ازاي. هبتدي بقى ان انا اشيل العجينه على جنب واخد قطعه من العجين وابتدي ان انا افردها بالنشابه بالشكل دوت. بس حسيت ان هي هتلزق معايا شويه في الرخامه فمش هقدر ان انا اتملك فيها شويه. فهبتدي ان انا ادي رشه دقيق كده اهوت وابتدي اشتغل بيها. هخلص اول حاجه بالشكل ده. هقولك على طريقه سهله جدا جدا ان انت تفردي بيها العجينه بتاعه الباتيه والعجينه بتاعه الكرواسون. العجينه ديت يا جماعه احنا هنعمل بيها ميني باتيه وهنعمل بيها كمان كرواسون. هنبتدي ان احنا نقطع بالشكل ده، وممكن مش لازم يعني سكرابر تقطعي بيه، ممكن لو عندك سكينه كويسه تقطعي بيها بالشكل ده. هبتدي بقى ان انا اساوي العجينه واقطعه بمقاس متساوي عشان الباتيه يطلع معايا قد بعضه. وممكن عادي بشكل عشوائي تقطعي، لو انت مش حابه ان انت تقيسي العجينه قطعيها زي ما تحبي، مش هيفرق معاكي في اي حاجه يعني. هبتدي ان انا اعملها كده اهوت والفها زي ما انت شايفه، وهاجي من تحت ابتدي ان انا اقفلها كويس جدا جدا. دوت كده الباتيه تقدري تعملي كبير تعملي اصغر من كده زي ما انت عايزه. انا يعني قلت خير الامور الوسط فابتديت ان انا اعمله المقاس ده. هبتدي بقى ان انا احطه في صينيه، انا ما دهنتش الصينيه اي حاجه خالص. هحطه في الصينيه بالشكل دوت وهغطيه وهسيبه يخمر على الاقل نص ساعه او ساعه الا ربع زي ما اتفقنا في اي مكان دافي. بعد كده هبتدي ان انا اقطع بقى الكرواسون، ودي احسن واسهل وابسط طريقه
تشتغلي بيها تقطيع الكرواسون. يعني في ناس بتبتدي تفرد العجينة بطريقة دائرية وبعد كده تقطعه مثلثات، يعني كأنها مقطعة بيتزاي بالظبط، وبعد كده تاخد مثلث مثلث وتلفه كرواسون. بس انا بحب ان انا اشتغل بالطريقة دي طريقة احترافية اكتر، وهيطلع معاكي مظبوط اكتر، وهيطلع الشكل تحفة جدا. ركزي كده في الطريقة. عملناه شكل مستطيل كده طويل، وبعد كده بأي مسطرة او سكينة عندك تقدري ان انت تعملي الشكل ده. عايزه اقول لكم ان ديت عجينه مش مورقه خالص، احنا مش مستخدمين عجينه الكرواسون الاصليه، احنا هنا عاملين بقى كرواسون بيتي كده زي اللي بنجيبه بالافران، اللي بيبقى محطوط عليه مثلا صوص شوكولاته، بيبقوا حاطين عليه فرماسيل كده من فوق، فاللي تحبيه اعمليه. انا صراحه عملته ساده، وبعد ما يعني اتخبز وطلع ابتديت ان انا اعمله بقى حشوات اللي الاطفال عندي بيحبوها. هتجيبي بقى ورقة زبدة وتحطي على الصاج بالشكل دوت، وهتمسكي بقى قطعة قطعة تبتدي ان انتي تلفيها بالشكل ده. بصوا شكله حلو جدا، وكمان كان طالع هش، يعني العجينة بجد كانت لينة قوي قوي معايا، والتخمير بتاعها كان مظبوط. بصوا بعد كده هجيب معايا بيضايه، هحط عليها ربع كوبايه من الحليب او اقل كمان، وكيس من الفانيليا، وهبتدي ان انا اقلبهم كويس جدا جدا جدا، يعني هخليهم شبه العصير كده عشان البيض ما يبقاش فيه اي تكتلات وتمسك على الكرواسون من فوق، لان انا عايزاه ياخد كله شكل موحد. طبعا انا خلصت التغليف كله هنا اهوت، وبرده الباتيه حطيت عليه من سائل التلميع اللي احنا عملناه ده، واتبقت بقى حته عجينه صغيره، فطبعا مش هينفع ان انا ارميها، فابتديت ان انا اعمل بيها ميني كرواسون وباتيه زي ما هتشوف. طبعا شغلت الفرن على درجه حراره 220. المعجنات بتحب النار العاليه، فحطيت فيها، ما اخدش معايا 10 دقايق بالظبط، كان اخد لون من فوق وتحت، وبجد كان طالع ريحته تحفه، وكان طري جدا جدا زي ما انتم شايفين كده. اول ما هنخرجه من الفرن هنبتدي ان احنا نغطيه بفوطه او نحطه جوه كيس، وهنسيبه بالظبط 10 دقايق، وبعد كده هنيجي نمسكه هنلاقيه طري بالشكل ده. يحشيه بقى الحشوات اللي الاولاد عندك بيفضلوها، ودوت طبعا الكرواسون بعد ما خرج من الفرن. بس للاسف كان ورق الزبده اللي انا جايباه دوت يعني مش حلو خالص بصراحه، ما كنتش متخيله ان هو هيطلع كده. بس اتمنى ان انتوا تجيبوا له ورق زبده حلو ما يكونش بيلزق فيه الحاجه، لان دوت الكرواسون لزق فيه وطلعته يعني الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. بس للاسف هو يعني الراجل ما كانش كويس ان هو اداني حاجه كويسه، مع اني والله قايله له عايز حاجه كويسه، بس للاسف هو طلع مش كويس خالص، ومن النوع اللي بيتحرق كمان في الفرن. فالحمد لله قدر الله ما شاء فعل. بس الحمد لله ان الكرواسون طلع معايا حلو جدا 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 وعجب الاولاد. وطبعا يعني اتمنى ان انتوا كمان ما تخبزوهوش على ورق زبده، اخبزوه يا جماعه على صينيه عادي جدا، لان شويه اللي انا خبزتهم في الصينيه بدون ورق زبده طلعوا احلى مليون مره، طلعوا اللون مظبوط ومن تحت مش محروق ولا في اي حاجه خالص، وطلع بسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفين. اهم حاجه ان المعجنات بتاعتي طلعت مظبوطه، واتمنى ان هي تعجبكم. وده كان الفيديو بتاعي النهارده، وباي باي.